إنها الدرة الأسترالية. إننا نحتفظ بها في الأقفاص. أما في البرية فهذه الطيور تجول في المناطق النائية الشاسعة، وعندما تمطر تأتي بأسراب من كل حدب وصوب. لا أحد يعرف كيف تجول. ربما تسمع الأصوات منخفضة التردد للعواصف الرعدية من على بعد آلاف الكيلومترات. هدفها هو التزاوج سريعا عندما تكون الظروف مناسبة. على طول مجاري المياه عبر الأراضي والسهول تتحول كل ثقوب الأشجار إلى أوكار للغزل والتزاوج. ضفة النهر هي مكان رائع لموعد عشاء. The feathers don't lie. To make sexy feathers, the male must be healthy and parasite-free. These markings announce, my genes are great, choose me. And if she does, he treats her to dinner by regurgitating food into her mouth. خلال بضعة أيام تضع حوالي 6 بيوض تفقس خلال أسابيع قليلة. تغذي صغارها العمياء العارية بسائل يشبه الحليب فتنمو وتكبر بسرعة. يبدأ ريش أجنحتها بالظهور خلال 12 يوما. وبعد 4 أسابيع فقط تصبح جاهزة لمغادرة العش. تصبح هذه الفراخ قادرة على التزاوج بعد 60 يوما فقط من تفقيسها. إنها دورة فائقة السرعة بحيث تفارق الصغار العش وتكمل دورة حياتها. ولكن قد ينتهي الأمر كله في لحظة واحدة. يبلغ طول ورا الألبرنتي 2 متر، وهي أكبر السحال في أستراليا. إنها مفترسة ولا تعرف التعب. تجوب مساحات شاسعة بحثا عن الطعام. تتعقب البرنتي فريستها بواسطة النظر ومن خلال جزيئات الرائحة التي تحللها عندما يلتقطها لسانها. في الهواء لا تكون الطيور عرضة للخطر. تطير أسراب من هذه الطيور بالتزامن فيما بينها بين أشجار الطلح، فتشكل ألوانها الخضراء تمويها ممتازا فوق العشب الأخضر.
عندما تطير الدرر الأسترالية تلحق بها الجوارح. إن ما يبحث عنه الصياد هو طريدة ضعيفة. في بعض السنوات تكاثرت الدرر الأسترالية ووصلت إلى أعداد جعلت منها الببغاوات الأكثر عددا في أستراليا. لقد روى بعض المستوطنين القدامى أن أسرابا حجبت الشمس وجعلت السماء مظلمة. لكن المواسم الجيدة لا تدوم طويلا، ومع عودة الجفاف مجددا إلى البلاد توقف التكاثر. بعد قيامها بتربية أجيال عديدة تتشتت الدرر الأسترالية لتتابع هجرتها الدائمة عبر الصحراء بانتظار الأمطار الغزيرة من جديد ساعة تأتي.